السلام عليكم، كيف دايرين؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم كيك بلا بيض اللي تيجي لا في الشكل ديالو ولا حتى المذاق. يا سلام، خليكم معايا نشارك معكم مقادير وطريقه التحضير. هنا عندنا 2 كيسان وربع ديال الدقيق، و2 كيسان ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، 2 خمارات و2 شاصيات ديال الكاكاو. غناخذوا واحد الاناء هكا نحركوا فيه النواشف ديالنا. غناخذوا الدقيق اللي كنكونوا ديجا غربلناه باش ما يبقاش فيه هذوك الحبيبات ديالو اللي راكم عارفين كيبقاو هكا طالعين من بعد ما كنخلطوا الكيك ديالنا. ناخذوا سنيده نضيفوها للدقيق ديالنا، وناخذوا شاصيه الكاكاو. بالنسبه اللي ما عندهمش شاصيه ديال الكاكاو يقدروا يكتفيو ب2 معالق كبار ديال الكاكاو، وهما راهم كافيين. نحاول انني نغربلهم مزيان باش ما يبقاش ليا هذوك الحبيبات ديالهم من بعد فاش نحرك الخليط ديالي. وانا نحاول نغربل حتى هذا، حتى الخمارات ديالي حتى هما باش ما تبقاش الخمارات طالعات في العجين ديالي. من بعد غادي نحرك مزيان النواشف ديالي مزيان حتى يتجانسوا مع بعضياتهم كيف ما كتشوفوا، باش يكون هكا الكيك ديالنا ناجح 100%. ومن بعد كناخذوا هكا الزيت ديالنا كنضيفوها حتى هي كيف ما كتشوفوا، وكنضيفوا الحليب. كنحاولوا نخدموا الكيك ديالنا مزيان غير بالطراب اليدوي بلا ما نحتاجوا الطراب الكهربائي. كيف ما كتشوفوا انا كنخدموا بشويه حتى كتجانس كاع المكونات ديالو. ومن بعد كناخذ هكا المول ديالي اللي كنكون ديجا دهنته من قبل بالزبده والدقيق، وكنكبو فيه. هانتوما شوفوا ليا الشكل ديال كيفاش داير، الشكل ديال العجين، القوام ديالو تيجي ما ثقيل ما خفيف. غناخذ كيف ما قلت لكم من قبل المول ديالي اللي كيكون ديجا دهنته مزيان. وهانتوما كنهز يدي الفوق باش كيجي الكيك ديالي ناجح معايا 100% وكيجي طالع. انا كنطيبو في الفران ديال الضو على درجه حراره 180 درجه. وكيف ما كتعرفوا راه الكيك ديال الشوكولا ما كياخذش وقت بزاف، دغيا كيطيب. وهذا الكيك راه كيجي زوين وبنين. حنا عارفين بان لا حنا ولا وليداتنا كنحماقوا على الكيك بالشوكولا، كيجي يا سلام. كناخذوا هنا لي بيبي دشوكولا نرشوهم من الفوق. بالنسبه للناس اللي كيقولوا لك راه كتهبط لينا هذوك لي بيبي دشوكولا لتحت، يقدروا ياخذوهم ويزيدوا عليهم واحد المعلقه صغيره ديال الدقيق ويحركوهم عادي يضيفوهم من الفوق. انا هنايا ما كنديرهاش حيت الحمد لله وقت ما درتهم ما كينزلوش ليا لتحت، كيبقاو في الفوق ديال الكيك. من بعد ما كنوزعهم هكا مزيان على الخليط ديالي، كندخلوا الفران على درجه حراره كما قلت لكم 180 درجه. شوفوا ليا كيفاش جا الكيك، الصراحه جا يا سلام. ومن بعد كنزوقوا من الفوق هكا بواحد الياغورت ديال الفاني كيجي زوين، اولا كراميل. انا هنا كان عندي ديال الكراميل، راكم عارفين الكراميل مع الشوكولا كيجيو زوينين. نتمنى تجربوه وانا متاكده بان غادي يعجبكم وغادي يعجب وليداتكم. هنايا مشيت جبت واحد الصخره ديالي كانت خاصاني من مرجان، وبما انني جيت المرجان اللي متواجد في السونتر تاشفين قلت علاش لا ما نصورش لكم هكا لي سولد اللي كاينين. بالنسبه لشحال من حاجات كانوا لي سولد في لي بيجاما، في لي بونطوف، في بزاف ديال الحاجات، في المعينات. اي حاجه شفتها سولدي الا وصورتها لكم، ما خبيت عليكم حتى شي حاجه. تعجبني انني اي حاجه شفتها ميزه هكا نشاركها معكم، ما نبخلش عليكم بها كيف ما وعدتكم دائما في الفيديوهات ديالي. شوفوا لي هنايا البيجامات ديال البنيتات كانوا الصراحه شكيلات زوينين بزاف. بالنسبه للناس اللي باغيين ياخذوا لوليداتهم هكا بيجامات اولا دي سورفيت، راه كاين كلشي سولد دابا. راه درت واحد الجوله خفيفه هكا بما انني كانت خاصني شحال من حاجه خصني نتقداها، وقلت علاش لا ما نصورش لكم. شوفوا لي البيجامه هنايا كاينين طوالين، كاينين القصار، كاين لي بينوار، كاين شحال من حاجه فيها السولد. صراحه عجبني هاد السولد اللي دايرين، وقلت علاش لا ما نصورش لكم. وما تمشيوش فين راه كاينه عندي لكم واحد المفاجاه اللي انا متاكده غادي تعجبكم واللي في متناول الجميع بالنسبه للناس اللي محتاجين ليها. هانتوما شوفوا لي اشكال وانواع ديال لي بونطوف، وشوفوا لي بيجامات هكا، هاد لي كابوش ديال الدراري،
شوفوا هانتوما كاينين شكيلات زعما كاين لو شوا بزاف بالنسبه للناس اللي كيبغيو هكا يبدلوا لوليداتهم شكيلات زوينين عجبوني بزاف الصراحه. كان حتى الاثمنه كانوا في المتناول ديال الجميع. هانتوما شوفوا ليا راه تقريبا كلشي دايرين ليه السولد، شي حاجات قليله اللي ما فيهم السولد، اما كلشي لا في الماعن لا في حتى شحال من حاجه زعما. شوفوا ليا البنوارات كلشي دايرين فيه السولد. وهنايا قربت نوريكم مفاجاه اللي عجبتني بزاف واللي ما قدرتش نخبيها عليكم. هنا كيف ما كتشوفوا هاد الغشايات ديال سعيد اللي كانوا دايرين غير 9 دراهم، زوينين كانوا مخاطفه عليهم صراحه. انا خديت منهم ليا ولوليداتي، عجبوني بزاف، قلبتهم حليتهم، كان الثوب ديالهم زوين بزاف. وهنايا كيف ما كتشوفوا هاد المنطات صغارين اللي كيكونوا فوق لاكوات ديالنا اللي كيتحطوا هكا، اولا اللي كنبغيو ملي كنكونوا كنتفرجوا نحطوهم علينا زوينين. وهنايا معنات حتى هما كانوا فيهم السولد. انا صورت لكم غير شويه من كل حاجه. هانتوما راه بزاف ديال الحاجات اللي كانوا فيهم السولد. حتى هادشي ديال الالكتروميناجي راه كان فيه السولد بزاف. بالنسبه للناس اللي مهتمين هكا راه الا مشاو ما عنديش يندموا. وحتى هاد لي طابي لي اون فورور حتى هما راه كانوا سولدي حتى همايا، فيهم الالوان، فيهم المارون البلون الروج. وبالنسبه لهاد الكافيتير هادي راه كانت دايره 109 درهم ورجعت ب 89 درهم. صراحه الشكل ديالها زوين وتا هي دايرين فيها السولد بثمن مناسب. كنتمنى الجوله ديالي تكون راقت الاعجاب ديالكم، كنتمنى يكون الفيديو ديالي خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنساوش اللي مازال ما تابوناش بالقناه يتابونا ويفعل الجرس باش هكا يوصلوا دائما الجديد. وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش عندي في الانستغرام يزوروني ويتابوناو عندي في الانستغرام. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.